وشلون؟ حطها على 2 مو على 100. كيف تغيرها؟ ما تعرف؟ كيف؟ اضغط exit، بعدين option. طيب. بعدين في difficult صح، easy اللي فوقها. ايوه. حطها اعلى شيء. والله يطلع لف سريع مرة. اي والله. توك تدري؟ والله توني ادري. تستهبل. اقسم بالله. لا يا ريال والله ما والله سريع مرة، سريع مرة. اقول لك خليني بجرب 2 مدري 1. 2. يلا لف. تلف الماوس 50 مرة. والله الخيرة. يلا ترى يبدا ال game. حط kit. حط kit انت صح؟ انت حاط kit ريان صح؟ وش هو؟ حاط kit. وش kit هذا وش هي؟ بسرعة ترى بيبدا ال game بعد 20 ثانية. باقي قبل ما يبدا بحط. حاط. بنجلد الظاهر. حط 100، حط 100. ها؟ حط 100، حط. اجل. هذا 100 يعني كم؟ 10؟ طيب. سم. والله اني حاط kit. يلا. والله خشب بجمعنا. فيصل اقسم بالله اني حاط kit. جاني اقسم بالله. انت غلطان فيه. والله حتى قال لي باللون الازرق بربر او زي كذا. تستهبل ريان. بالله العظيم. يلا بجمع خشب، جمع فطر الله يرجيك. كم هاي؟ 7 مرة؟ والله ما ادري كم. الله يرجيك بس. حاط. ثاني مرور. يلا يا جماعة الحين 5. يعني عن شكله ذا اللي فوق يقعد فوق راسك. ايه. تكسر. انت قاعد تكسر خشب بعد؟ ايه ما في فطر. اما والله. يلا وينك فيه؟ طيب انا لا تبعد كثير. خلاص ما بعدت، انا ما بعدت. سالب 50. سالب 50 ما بعدت. طيب خلاص. كم؟ مو كم تبي؟ لا يا ابو الصبر يعني وينك فيه؟ والله العظيم. ها سالب 50. سالب 40. يلا بجيك. يلا الله يرجيك. انت تمشي sprint، انت فك speed cola تشرب. اها. امزح. يا سالب 50. لا انت وينك؟ اصبر قاعد انطط الحين جايك. سالب 50 ولا هذا شوفك ولا؟ وينك؟ لا مو انت. 40 على الضرب وما معي سيف. اصبر انت سالب 50. yes. اللي فيها ثلج صح؟ snow. وش سالب 50؟ ايه انا عندي الثلج. وينك؟ ما اشوفك قسم بالله. الله يرجك يا اصبر. وينك؟ اشوف ستيف واجد. هذا انت. يلا امشي بسرعة. امشي معي. ما بقى الا 5 بارات. هذا في واحد خلينا نذبحه. لازم نذبحه. اوه قاعد يطقه كفو. وجبنا واحد. اقول ايش السوات ننحش؟ مشكلة ما معي سيف. اصبر. يا ابوي يدي صعيدية ما عليك. طقه فيصل. ما اقدر اسرع. ليه؟ ال hunger نقص عندي. اما والله لا الحين اقدر. انا الحين ما اقدر. تستهبل. والله ما بقى الا 3 بارات بس. حلو في واحد هنا خلينا نغدر فيه. يعني شكله ما اقدر اسرع. ما قد جربت ذا الشعور اني ما اقدر اسرع. اوف كم واحد هنا. انا وياهم. بحاول افزع، بحاول. وراك كبير، واحد وراك فيصل. كفو. يلا مع لحم. فيصل تعال جنبي، تعال جنبي. معك انا روح. تعال برمي speed. في هذا واحد. انحش. ومعي سيف، يمديني اضربه. فيصل عليه. يلا. كف. لحم. لحم كثير لحم كثير. امشي. كيف speed؟ شلون جبت ذا؟ 5 دقائق جبت من واحد. شاري ماخذ kit هو كويس. تعال خلينا نزبن في اي مكان. يلا وراك انا. كيف؟ اوه في فوق. خنازير. دبحهم دبحهم دبحهم. انا hunger ال globe حقتي ناقصه. انت حاول تعبيها، ما معك food؟ اكلتها كلها. تعال امسك امسك امسك، حاول تعبي حبه حبه من هذه. وراك وراك. طيب بس كنت بذبحها. وينها؟ خلاص. حلو حلو حلو. طيب okay، حاول بس تعبي ثم نروح نطبخ الحين. يلا يلا، عبيت full. يلا كفو. اوه بعد هنا في مستنقع كويس. شفت ما قلت لك يا فيصل اذا ما سجلنا ندعس. ايه سبحان الله. يو والله بغيت اطيح. اوه في هنا ravine. كفو كفو كفو، طعم الحماس. فيصل الحقني. تعال تعال انزل تحت بدمع هذا. ايوه خلاص تمام كذا حلو. يلا اجمع اجمع فطر، اجمع فطر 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 فطر. انت ولا تطيح. ravine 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 ravine. اي هذا ravine. انت تعال تعال، سويت جسر. طيب حاول تجمع جسر على بال ما اخذ الفطر. اوه قرية هنا، قرية فيصل. تستهبل. تعال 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 سريع سريع. يا رب في بيت حداد، يا رب في بيت حداد. لا لا شي بيت الحداد ذا. في شو اسمه يجيك دروع iron. اي والله في بيت حداد. يا رب يا رب يا رب يا رب. اوه helmet وسيف iron. كفو والله. كفو كفو، خذ لك خذ لك. يلا يلا تعال خذ وينك انت؟ جمعت بطيخ. اصبر اصبر، قاعد اجمع بطيخ. بطيخ ما يعبي الا واحد، مشكلة. بس يلا عادي. جمع جمع الاحمر، جمع الاحمر. قاعد اجمع كل شيء. فيصل فيصل امسك. ها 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 امسك. يلا حلو حلو. قاعد اجمع من كل شيء. يلا في احد، في احد حولنا؟ ما في. كفو. لا خل اشوف دور chest ات ثانية. ما في chest ات الا في بيت هذا الحداد. اما والله ما ننزل ravine، ننزل تحت. اي ravine اكيد، بس خلينا نسوي جسر. تعال يلا يلا يلا، خلينا نجمع خشب، نحتاج sticks وكذا. انا معي خشب، معي خشب. خلاص كويس. معي 17. معي كم 17 او يلا يلا. اهلا بال ravine، اهلا. وين ال ravine؟ هذا هنا هنا. يلا يلا ها، يلا روح. وراك انا، انت وراي، انت بلا طيح ترى speed. يلا يلا روح روح. تعرف سالفة اللي نط زي كذا وما مات؟ لا والله ما اعرفه منهم. iron كثير كثير. اصبر خليني بسوي. في crafting كثير حلو. كفو كفو. pickaxe. okay هذا كويس طيب اصبر. Sticks تبغاه؟ اي sticks، وسوينا iron نين، iron نين، pickaxe ين. طيب ها، لا pickaxe واحد عشان نجمع بس. لا احنا اصلا بال iron ما راح نسوي ال pickaxe. او وقف، لا يقطع من الذكاء اللي فيني. عندي pickaxe. اما والله iron بعد. Diamond ولا iron؟ يلا يلا. Okay ما في شيء هنا. يلا بسوي لك انا. انت شوف الوضع، انا بسوي الصحون. طيب امسك الفطر دامك بتسوي صحون واكل. امسك كويس. الحين قاعد تجمع فحم عشان اوه في iron هناك. كفو كفو كفو. فيصل انت ها، تراني تركتك شوي، بروح اخذ iron. طيب طيب تعال تعال بعطيك full. Okay ثواني بس، يا رب نقدر نجمع full armor. امسك امسك، انا وراك ترى. امسك. يلا okay حلو حلو. طاحت ال iron ه، iron ه. خلاص يكفي يكفي. كفو والله. المهم يلا كم باقي واحد؟ والله باقي كثير. اوه في فحم، في فحم هنا. شله شله. والله يا اخي ما تحس ان speed ساعدنا؟ الا والله. ترى بيروح بعد 21 ثانية. عادي يا رجال، انا راح من عندي تري. راح اجل، يمكن ما جاك، ما مفعوله، ما جاك كامل، ما جاك كامل. ايه او iron. طب حاول انك تسوي فرن بالله. طيب طيب ما معي pickaxe، بس بحاول اني بجيب pickaxe. اما اصبر، pickaxe حجري انا ابغى، ما ابغى خشب. Okay. ايوه راح. في واحد اشوفه. اما والله في. لا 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 هذا انت، الله يرجك الله يرجك. يلا سويت. اقول سويت pickaxe، سويت فرن فرن. حلو حلو حلو. حطيت ذا وهذا. سلام كريم. حلو. شو كان اقول لك food يجينا بسرعة. والله كويس. يا ليتني مصور يا اخي. والله يا اخي وش اسوي عاد؟ انا قايل لك لو ما اصور، لو ما اصور افضل. فيصل. هلا هلا. تبي صراحة؟ ايه قاعد تصور. زين يلا. كويس ان هذا ردة فعلك ما جاني كف. لا عادي اصلا، عادي اصلا. انا بروح اجيب iron، اجيب سوي iron، خلينا ننزل من هنا. في iron حبيبي، في iron. سويت لك انت pickaxe؟ اي سويت pickaxe حقتي. كويس. Iron، خلينا نسوي سيف اهم شيء. بس ما معك سيف صح؟ ولا لا اي معك. معي سيف iron أنا. معك صح؟ اي معي سيف iron. Okay، كلام المشكلة يجي متأخر. طيب okay، يمدينا نسوي ايه. هالمرة ان شاء الله بتجيب VIP ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. كم باقي؟ وباقي كثير. على الاقل يعني ندعسهم شوي. لا انت بلا تضيع الفرن حقنا. طيب هنا في. لا ما عليك، ما عليك. يا ابوي انا طيب تحت، طيب قاعد احفر اخاف في احد يجي. انتبه، حتى انا ترى ما انتبهت ف بطلع انا، ما عليك. انا بنزل هنا في نزله كويسه، اتوقع وراها بلاوي ف عشان كذا. كهف كبير شوي. فحم. بنزل ترى بجمع iron انا، ها. طيب okay. فانت بال Okay شو. والله بالله ما تحس براحة كذا. الا خلاص جاك اكل، جاك كل شيء، تحس انك خلاص. ايه كويس. كويس كويس كويس. ايوه بدأ الجهاز يحتر. اما يعطيك صوت الدعسة الثانية. الدعسة الثالثة. قرب درباوي. اوه في ravine هنا كبير. يلعن شكله، بسم الله الرحمن الرحيم. Spider يعني. Spider بس. مت. ولو نقدر نسوي bow. نروح ذي الاحداثيات. لا لا، خلها بعدين، احنا خلينا نعبي في ال armor ثم نروح. طيب. انت قاعد تجمع iron صح؟ قاعد اجمع iron ايه. حلو. يا اخي احس انه يلا كسر، ما ادري ليه. اوه creepers، mister creeper، هلا والله. مشكلة مع ال lag مش ممكن. مرة lag شنيع بعد. كويس بعته. ممكن نجي لمحت iron. زومبي. iron zombie. واحد مات بزومبي. ايه شفته. خذ لك 360. والله اني رايق. هنا ما في الا البلاوي، عشان كذا سكر تسكيرة غبية. طيب انت رجعت لما مقرنا؟ لا ما بعد، برجع الحين. كم معك iron؟ مو مطبوخ. معي كم؟ 19 انا معي الحين. حلو. وانت كم معك؟ معي اصبر شوي بس، قدامي زومبي. أوه، زومبي ماسك iron يوم كسرته خذه من الارض. ايه مشكلة انه ما يعطيك اياه، يروح معه. Skeleton. معي تقريبا 15. واحد مع skeleton مع bow مطور. يلا بينزل، يا رب يطيح، يا رب يطيح. ها لا ما طاح اتوقع. الا طاح. كفو عليه punch 1. كويس. بعطيك اياه، امسك تعال خذها. اصبر، بجيك انا. اسمع، شو اسمه، ما معنى error؟ طيب error. معي حبتين تكفي ان شاء الله. كيف. طيب يكفي iron. Oops وش ال lag؟ Okay. معك chest plate انت ولا؟ لا. طيب بسوي لك الحين. Okay. تعال وينك؟ انا جاي الحين في طريقي. جليل صح؟ من زمان. اما. خذ خذ خذ. okay اصبر خلنا نجيب الاكل. كفو والله. وش هذا؟ bow طيب ال arrow وين؟ عطني arrow بالله. الدرع عطى arrow. ورا مع نص. اوه في فوقنا واحد، فوقنا واحد full armor. سريع سريع، سوي لك سريع سريع، سوي لك سوي لك. ال armor. full اي full armor full. ايش فيني القى full؟ طيب انتبه لي، انتبه انتبه. بحاول. اي اقدر اسوي chest. لا ينزلنا في اي مكان، انتبه. اي اهم شيء ال chest plate، وحاول انك تسوي كل شيء معك. وانا ما اشوف في شيء. هو كان فوق قبل شوي، اتوقع ان الحالة وخاف او أما. بينزل مع اخوياه او انه مع arrow. حاول انك تعبي. ناظر الفرن كل شوي. ايه ناظر ناظر. يا الله يا رب يا رب يا رب ندعسه. هو لو كان حاله ونزل لنا والله ندعسه. والله ما شفت احد. انا شفت واحد طلع علينا ونحاش على طول وضغط shift. اما والله وفوق. اجل بينزل لنا هو. يا انه بينزلنا او انه نحاش. تعال تعال بسوي لك جزم. اي خلاص وسوي لك انت بعد. تعال خذها. اصبر راح اجيب iron. طيب تعال سويت لك جزمة انا. طيب الحين بجي. طيب يلا. يلا. انت بتسوي shift بالله. بس مسوي مشفت ما عليك. كيف؟ ها؟ لا احسب انه هو. شو؟ تعال تاخذ. يلا. كويس سوي لك helmet. ال helmet كم يبغى؟ 5 قطع صح؟ ال helmet 5 والسروال 7. معك iron؟ إيه، معك iron؟ حطيت. في 20 حبة صح؟ ايه. ترى السراويل افضل بس يبينا ننتظر. في chest ات اسحب على امها. ان شاء الله ال chest ات اللي بعدها بنجيبها. شو اسمه؟ البنطلون كم يحتاج؟ 7؟ 7 ايه، فنحتاج 14 عشان نسوي 2. طيب تعال اجلس، انا بروح ادور iron شوي. خلاص انا بجلس. بتروح انت؟ ايه بروح ادور. يلا. قل لي اذا جاك شيء. ها؟ okay ما عندك مشكلة. تم. وش نحتاج؟ تحتاج coal ولا ما تحتاج؟ وشو؟ coal. لا ما نحتاجه. اوه flint. جاك flint؟ لا انا ب flint بجمع الحين. طيب اصبر شوي بس. شو انها جت علي الفكرة. ايوه طلعت واحدة. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. ها سويت لك سروال؟ ايه سويت، بس انتظرك وانتظر الفرن يتعبى. طيب انا جبت الحين 8 حبات iron. كويس، ترى بتكفينا وزيادة بعد. حلو. انت ما معك سيف صح؟ لا معي سيف. iron. ايه معي، انت معطيني. كويس ايه كويس. ايه صح، وش ذا النسيان؟ وش ذا ال flint اللي ما يبغى يطلع؟ انت سويت لك صح سروال؟ ايوه جاني flint. ايه سويت. سوي. انا سويت سروال. okay امسك. باقي لي helmet شو صح؟ امسك helmet. حلو بكفيني helmet. كويس الحين حلو اصبر. ها يكفي؟ باخذ إيه، ثنتين. يكفي. باخذ حبتين، يكفي كذا. ناظر. ايه يكفي، خلاص full armor انا عندي. بسوي انا flint and steel. امسك. شك. واحده، امسك، ضبط وضعك وحط ال pickaxe على اليمين. كويس، ها نقدح. يلا. بس اصبر، لازم نبغى chest ات. نناظر، باقي ثنتين، خذها. يلا. طيب، الاكل نطبخ ولا؟ لا، معي، انا معي food ترى كثير. إيه. امسك امسك، تعال تعال، بعطيك جح. جح ما له فايده، ما له فايده. كيفك. اصبر، وراك موقف. بضبط غلط. okay، احسب انك ملقلق. طيب خلاص، تعال تعال، معك بلوكات؟ معي، اصبر، بلوكاتي معي. خلاص okay، اطلع طوالي فوق، لا طيب. يكون استنانا فوق ولا ايش؟ ابدا من النص يا ذكي عشان انا ما يجيك شيء. حسبت اني حاط شيء. okay. يلا، وين نمشي؟ وراك. اصبر شوي بس، تعال، نبغى نروح لم الدجاجة هذه ولا صح؟ ما معنا flint. طيب وينه؟ نبغى chest ات تطلع عشان نروح لها. طيب. ما لنا ننتظر، لان اخر chest ات طلعت وين؟ من زمان. يعني الحين بيطلع شيء ان شاء الله. ان شاء كم الله. باقي؟ والله باقي شوي يا ولد. والله. اي والله باقي شوي. تقريبا 16 او وين نروح؟ اي جهة؟ وفي creeper ات هناك. امشي امشي. وين؟ خلينا نمشي كذا ندور. okay يلا امشي امشي. وينك انت بس؟ انا مشيت، وينك انت؟ اصبر. انا عند القرية للحين. انت في القرية؟ ايه. بجيك بجيك. okay. يلا، هذا انت، وقف. وين؟ شوف. يلا okay، يلا مشينا. يلا امشي. مات واحد. حلو حلو، انت بتو في لافا. ايه شفته. لا وين؟ وينك انت؟ ايه طلعت. طلعت. تسعة. يلا عطني احداثيات سريع. 9. اصبر. 9 10، حط 10، حط 10. Z 10. ايه X 10، X 10. X 10، ايوه. وال Z 344. 344، 344، معقول 10؟ ايه ال X 10. okay، وين؟ هناك، تعال تعال تعال، فيصل فيصل. وينك وينك؟ ما اشوفك انا اصلا. انا عند قرية. يلا يلا بجيك، يلا. وينك يا ولد؟ تستهبل. اصبر اصبر اصبر، انا عند بيت الحداد. يلا هذا ها. عند البير، يا وراك وراك، تعال. يلا يلا امشي، يلا امشي. سريع سريع سريع، انت بال creeper اللي هنا. طيب تس. توقع ترى كل ابوهم بيجون هناك، يعني توقع الحين المعركة الحاسمة على قولتهم. ايه معك. انت ب ravine، انت ب ravine. طيب معليش معليش، تعال تعال من عندي هنا. يلا الجسر اسرع. Okay. وين امشي انت؟ قدام، مره قدام قدام قدام. Sapling. بيننا وبين ال chest ات 300 block. امه. انت في طيحه هنا. عليك الله تس. انا امشي قدام، صح علي. انت وراي بس. انا قدامك. قدامي. وينك انت فيه يا ابوي؟ اي وين رحت انت؟ اصبر اصبر اصبر. وينك؟ اصبر يا ابوي. اصبر، انت وينك في X يا ابوي؟ هذا انت وراي، وراك وراك، ناظر ورا ناظر ورا. ايه ها. يلا تعال. اصبر اصبر. وراك وراك الحين. امشي. اصبر، وينك انت؟ وراك تختفي فجأة. وراك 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 وراك. يلا يلا دز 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 دز. يلا تأخرنا ترى. لا ما عليك ان شاء الله. نلقاهم كلهم iron و diamond وحركات. انا بس خافي من ال diamond. ايش فيك؟ اي هذا ال diamond. الو الو، معك. اشوف شو وينك؟ مشيت قدام انت؟ بس خلني يا رب يطلع لنا arrow. يلا يلا امشي امشي امشي. يلا okay. ها كم باقي block؟ 150 او 180. اصبر بحاول اطلع arrow. اوه كف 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 كف. 3 كويس. في طيحه. يلا امشي. مع الطيحه. اوه اصبر اصبر اصبر، طيب لا تدعس، اصبر. يلا okay. طحت على مويه؟ ايه. كويس. طب تعال هنا، يلا باقي 144 بس. يا وراك ها. معك flint steel ها؟ ايه معي. حلو. يا رب ما تكون في منطقة ثلجية، ويا رب ندعسهم. يلا يلا يلا. اوه هذول هم. شوف. اما شوف حاطين البتاعات ذي. يا حبيبي. اتوقع صارت حرب هنا. الزبدة ما اشوف اسامي انا الحين، تشوف انت؟ ها في لا، ما في إيه فيصل فيصل، هجوم هجوم هجوم. يلا يلا وراك وراك. طب عليهم، طب عليهم. كفو ذبحت الاول. في واحد مع انت مع flint steel. ما عليك ما عليك. اصبر اصبر ريان. معلم كبير ذبحته. فيصل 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 فيصل. لا باكت مويه. لا النحشه النحشه النحشه. وش بنحش بنحش. فيصل فيصل. الو. هلا هلا فيصل فيصل. شو وضعك؟ دعسهم. اصبر اصبر اصبر. مع sharpness مع sharpness، مطور ابن الذين. اشوف انا شفت enchanting table. كبير ذبحته. بسم الله بسم الله. كم باقي كم باقي كم باقي؟ باقي كثير. يا اخي يبوي يطلعني قسم بالله يقطع ام القهر. انا اخاف ان التسيير راح. سجلت انت؟ ايه قاعد اسجل. تستهبل والله العظيم. اصبر اصبر اصبر. كفو كفو لقيتها لقيتها، بس كيف ارميها ذي؟ طور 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 يا حبيبي يا طور أي حبيبي شيء. اصبر، انا اخاف انه ما راح التسجيل. يا رب ما راح، يا رب يا رب ما راح. لا كفو كفو ما راح. واو okay واو okay. وين flint؟ جيب هذه. كفو كفو. باقي بس باقي كثير يا اخي والله حرام. بس والله اللي سويته انجاز اقسم والله حرام. بس والله اللي سويته انجاز اقسم. اي والله انجاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم ريان اوسم زد. رجعنا لكم بكمبيوتر جديد، او لا هذه مقدمه هذه. معليش على المقدمة المتاخرة، فاعذروني. وضحت هالشيء في ال commentary او في ال commentary الماضي، في بداية ال commentary قلت ان خويي ما ودي انه يدري اني اصور عشان ما يرتبك ويتوتر وبعدين ما ندعس زين. ف زي ما انتم شايفين هذا في تقطيع صار، اللي هو كنت اكلمه سكايب، فكل ما هو يفصل عنده شوي او يفصل عنده ويفصل سكايب، يعني ما يوقف سكايب اذا برنامج تصوير او تسجيل صوت في سكايب يوقف اذا احد طفى المكالمة او سوى توقيف مؤقت او من هالشيء من هالكلام يعني. فعشان كذا قطع التصوير. طبعا هذا اخر واحد اباريه واخر واحد هو اللي ذبحني. شيء يرفع الضغط صراحة، شيء من جد يرفع الضغط. اول شيء ناقص ال hunger حقي، هذا من اكبر الاسباب اللي ما قدرت فيها اركض في نهاية اللعب. شيء ثالث شوفوا وشيء ثاني شوفوا مع سوال diamond، وعنده potion ات ما ادري وش هي. شوفوا لو تشوفون الحين احرقه ارمي عليه سهم الاول، السهم الثاني، السهم الثالث، كلها اصابته واضربه ويموت منها، واحرقه ويموت او يتدمج، معليش ما مات للاسف، اخر شيء مت. ف شيء يقهر صراحة، لكن يلا ما في مشكلة. ان شاء الله الجاية تنعوض. ومو كل مرة تسلم الجرة. وحبيت اشكركم في المقاطع الماضية ان الدعم اللي جاني، على كل مقطع يمكن جاني 2000 مشاهده، شيء مرة حلو بالنسبة لي. فان شاء الله هنا في المقطع هذا نوصل بعد نفس المشاهدات واللايكات. شكرا على المشاهدة، لا تنسون like وفضل subscribe، ومرة ثانية اعتذر على المقدمة متاخرة. يلا يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.